جمعي قشاشك ودبا خرجي من هنا. انت ما كديري والو من غير تضيع الوقت. خرجي، ما بغيتش نزيد نشوف وجهك هنا. انت هي السبب في كاع المشاكل. انا ما درت والو. علاش دار ليا هكا؟ سهرت الليالي باش الخدمة تكون هي هذيك، وفي الاخر رماني للزنقه. صافي يا فريزيتا، ما خصكش تبكي، راه عندك كرامة والرزق على الله. يا ربي اشنو درت؟ فريزيتا هي اللي سينيات هاد ال contrat، هي اللي انقذتنا من الافلاس وانا جريت عليا. فريزيتا فريزيتا، بلاتي خاصني نلقاها. ها ظلمتها بزاف. سمحي لي يا افريزيتا، رجعي عافاك. لا اسي بنانيتو، انت ظلمتيني وجريت عليا، وكرامتي اغلى من منصبك. كيفاش غادي ندير نصلح هاد المصيبة؟ ضيعت احسن موظفة. الكبرياء ديالي خرج عليا. مانغونيتو سيترونا عافاكم عاونوني، سيروا عندها للدار وقنعوها ترجع، راه الشركة غتنهار بلا بيها. صافي يا شاف كون هاني. حنا غنمشيو دبا ونحاولوا معاها. فريزيتا اختي هيا. جينا غير نهضروا معاك، عافاك ما تسديش في وجهنا الباب. جينا نطلبوا منك فرصة اخيرة على قبل العشرة اللي بيناتنا. مرحبا بكم، دخلوا داركم. فريزيتا رجعي على قبلنا. بنانيتو نادم ومستعد يدير اي حاجة باش يرضيك. ولكن هو ظلمني وطردني بلا سبب. لا. كنعتذر منك قدام كاع الناس. هيا. وسمحي لي على اي حاجة، والكرامة ديالك هي الاولى. المسامح كريم اسي بنانيتو.